السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاز بيراميدز على الأهلي 2-0 في الدوري. فاز الفريق الأفضل في كل شيء، واستحق بيراميدز الفوز تماما بنسبة 100%. بالعكس، النتيجة 2-0 لا تعبر أبدا عن سير المباراة. ممكن المباراة دي تنتهي 6-0 أو أكتر كمان. النادي الأهلي ظهر مفكك من الدقيقة الأولى للدقيقة الأخيرة، فريق مفكك 100%. أسوأ مباراة للنادي الأهلي من سنوات طويلة. كل لاعبي الأهلي بلا استثناء، ال15 لاعب اللي شاركوا، لأن أحمد نبيل كوكا ما خدش وقت، ال15 لاعب اللي شاركوا كلهم كانوا في أسوأ حالتهم، لا سيما ثلاثي الدفاع محمد عبد المنعم وأيمن أشرف وعلي معلول، ومعاهم الجناحين صلاح محسن وأحمد عبد القادر، ومعاهم كمان حمدي فتحي ومجدي قفشه. إنما كل اللاعبين بلا استثناء في حالة متدنية جدا ما شفناهاش من فترة طويلة قوي. الهدف الأول لبيراميدز في الدقيقة 29 من غلطة رهيبة لأيمن أشرف مرتين، أعقبها غلطة رهيبة لمحمد عبد المنعم، أعقبها غلطة أخرى لأيمن أشرف وعلي معلول. إنما أيمن أشرف لما يلعب على انه ياخد فاول مش يلعب على الكورة مرتين يدفع الثمن، ومش بيدفع الثمن لوحده، ده الاهلي بيدفع الثمن قبله. الهدف الثاني غلطة اكبر واوضح واغرب جدا من علي معلول، ما تحصلش ابدا من لاعب حريص او لاعب قلقان او لاعب خايف على فرقته. في المكان ده ابدا ما تتلعبش الكرة كده، ابدا ما تتلعبش الكرة كده. المباراة شافت مستوى عالي جدا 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 من الالتحامات البدنية، من القوة، خصوصا من فريق بيراميدز. كل العاب الالتحامات وبنسبة عالية جدا كانت لصالح بيراميدز. كل العاب القوة بنسبة عالية لصالح بيراميدز. كل القفزات لصالح بيراميدز. لما حسين السيد القصير ينط ويكسب الكورة من حمدي فتحي الطويل، تعرف ان المسألة فيها إرادة وتصميم أكتر من طول. فريق بيراميدز تفوق على الأهلي في كل شيء لأنه كان الأكثر جدية، الأكثر إرادة، الأكثر نشاطا، الأكثر حركة، الأكثر حماسة، الأكثر إصرارا، الأكثر روحا، واللي أهم من ده وده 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 الأكثر مهارة. كلهم، كل موقف يستوجب مهارة كان الفوز لفريق بيراميدز، حتى لو اللاعب اللي مطلوب منه المهارة أقل مهاريا من اللاعب بتاع الأهلي الأعلى مهارة. لكن الإرادة مهمة. أنا عايز بكسب، أنا عايز ما شفتهاش من أي لاعب في النادي الأهلي النهاردة. ورغم أن الفوز 2-0 كبير، لكن النتيجة الطبيعية للماتش يخلص بفارق 4 أو 5. شفنا كلنا الدقيقة السادسة العارضة بتنقذ الأهلي من جول 100% لفخر الدين بن يوسف. ده غير الخروج المستمر لمحمد الشناوي خارج منطقة جزائه لإبعاد انفرادات، غير الكرات اللي ضيعها لاعيبة بيراميدز من فرص سهلة جدا جوه ال18. سبحان الله، بقالنا كتير ما شفناش الأهلي سيء كده، بقالنا كتير ما شفناش أداء الأهلي ضعيف بطيء كده. الأهلي ما عملش أي شيء يذكر،
عشان انا اتكلم عليه واقول حصل وحصل وحصل. احنا خسرنا من سموحة في اسكندرية 3-2 ومضيعين 20 فرصة، ولينا حاجات في التحكيم لازم نكسبها. النهاردة ما نقدرش نقول على التحكيم تلت التلاتة كام. النهاردة اللعبة اللي النادي الأهلي بيطالب فيها بطرد لأحمد توفيق لأنه منع صلاح محسن المنفرد تماما بالمرمى ومنع هدف محقق، شروط الطرد بتقول إن اللاعب المهاجم أو اللي هيجيب جول يكون مستحوذ على الكرة أو مسيطر عليها. ولا يمكن مهما كنت متعصب إنك تقول إن صلاح محسن كان مسيطر أو مستحوذ على الكرة. يبقى أحد الشروط الأساسية للطرد ما كانتش موجودة. صلاح كان عنده المساحة وكان رايح للجول وكان اللي بيضربه آخر مدافع لكن ما كانش مستحوذ ولا مسيطر على الكرة. فما نقدرش نقول ونلوم التحكيم، بالعكس حكم غيره ممكن يطرد حسام حسن في اللعبة العنيفة مع حسين السيد. حكم غيره ممكن يطرد أليو ديانج في اللعبة العنيفة في الشوط الثاني. إنما هو راجل أسباني يعرف إن القوة غير الإيذاء، والمباراة زي ما قلت لكم كانت في أعلى درجات القوة والالتحامات العنيفة. نادي الأهلي النهاردة كمية بطء خيال والله العظيم. كمية البطء من كل اللاعبين، ناس بتلعب على الواقف تماما كأن دي مش مباراة دورية ولا رسمية ولا نقط ولا دوري ولا أي حاجة. سوء التمرير الغلط، لا، في حاجة مش طبيعية. اللاعبين فيهم حاجة مش طبيعية على الإطلاق. طيب كل ده ايه مبرر قلة الحركة؟ ايه مبرر انك ما تتحركش؟ ايه مبرر انك ما تروحش تفضي نفسك؟ ايه مبرر انك ما تروحش تضغط على منافس؟ احنا في الدقيقة الاولى من المباراة لو تشوفوا الدقيقة الاولى دقيقة رقم 1 ما وصلناش ل 59 ثانية، صلاح محسن مرتين في اول دقيقة ما بيجريش. لما انت في اول دقيقة في الماتش ما بتجريش، ما بتروحش تستلم وما بتروحش تضغط، يروح يستلم ما راحش، يروح يضغط ما راحش، في اول دقيقة هتجري امتى؟ تعبان؟ مين يقول الكلام ده؟ سبحان الله سبحان الله. إعادة الكرة للخلف مرض خبيث استشرى بين لاعبي النادي الأهلي. أنا شفت بعيني النهاردة حمدي فتحي من 70 ياردة بيرجع الكرة لأحمد الشناوي، من 70 ياردة، يعني في نص ملعب بيراميدز بعد دايرة السنتر، وبيرجع الكرة للشناوي. لا يمكن ده يحصل في أي مكان في العالم. لا يمكن لاعب جاد مهتم عارف إنه في مباراة رسمية يعمل كده. ولا يمكن مدرب يخليه في الملعب بعد اللعبة دي. اللعبة دي كفيلة بتغييره مباشرة عشان يبقى عظة لبقية اللاعبين، محدش يعمل كده تاني. كمان رغم كل المآسي دي، تدخلات المدير الفني البرتغالي ريكاردو سواريز كانت متأخرة قوي قوي قوي، مع ان من بداية الماتش واضح تدني مستوى معظم اللاعبين. يعني اي تغيير هيعمله سواريز هيبقى صح. اي تغيير هيطلع عبد المنعم صح، هيطلع ايمن صح، هيطلع معلول صح، هيطلع حمدي صح، هيطلع السولية صح، هيطلع عبد القادر صح، هيطلع قفشه صح، هيطلع صلاح محسن. اي واحد من دول هيطلع هيبقى التغيير صح. ما تأخر. الحقيقة بعد كل اللوم ده بعذره حتة صغيرة. اللي قاعدين على الدكة ما هماش البدلاء الأساسيين اللي هو عايزه، لأن عدد الإصابات زاد وعدد الغيابات زاد، فبقت الدكة ضعيفة.
فبقى متردد يعمل تغيير رغم الهبوط الحاد في مستوى معظم لاعبي الاهلي. على العكس تماما كل لاعبي بيراميدز عملوا مباراة العمر، كلهم بلا استثناء، كلهم كانوا في احسن حالتهم، سواء البدنية او الفنية او الخططية او المعنوية، خصوصا وليد الكارتي، خصوصا توريه البوركيني، خصوصا فخر الدين بن يوسف، خصوصا علي جبر، خصوصا رمضان صبحي، خصوصا عبد الله السعيد، خصوصا حسين السيد. ما شاء الله، فريق عمل مباراة ممتازة ممتعة كمان. لو انت بتشجع بيراميدز هتستمتع بالكرة النموذجية اللي قدمها فريق بيراميدز النهاردة وحاصر الأهلي من أول دقيقة. للأمانة أدي 10 لتكيس جونياس المدرب، أديله 10 في الضغط الجماعي العالي السريع القوي على آخر مدافعين للأهلي. أول ربع ساعة بس من الماتش والنتيجة 0-0 في الربع ساعة دي، كمية الضغط الجماعي المنظم للاعبي بيراميدز على الشناوي والمدافعين ووسط الملعب كانت جبارة بمعنى الكلمة، وكانت مرهقة بمعنى الكلمة، وحسمت المباراة من البداية رغم ان الجول اتأخر، الجول الأول. لكن الحقيقة بيراميدز لو حافظ على المستوى الفني والبدني اللي قدمه النهاردة هيبقى فريق خطير وليه شأن كبير في الكورة. تحبش بيراميدز؟ ممكن جدا ما تحبوش، عندك تحفظات عليه مفيش شك، لكن الكرة اللي قدموها النهاردة تستحق التقدير والاحترام 100%. لما تيجي تتكلم كرة قدم انسى اي شأن اخر. كرة القدم النهاردة بيراميدز فرض سيطرته وفرض ايقاعه من اول دقيقة لاخر دقيقة. للدقيقة 95 بيراميدز الاحسن، متقدم 2-0، احسن، اخطر، منتشر، كل شيء متحكم، كل شيء في مواجهة فريق بطيء وضعيف ومتردد ومتراجع وبيغلط كتير. الحكم الاسباني كارلوس ديثييرو جراندي نموذج في الاداء الحازم العادل الفاهم، دي فاول ودي مش فاول. نموذج في التعاون مع المساعد بتاعه. في فاول في الشوط الثاني لصالح رمضان صبحي ضد احمد عبد القادر، هو ما شافهاش وما حسبهاش، لكن الفيديو مع ان الفيديو مش مفروض يتدخل، انما عطاله اشاره، قال له على فكره دي كانت فاول واحمد عبد القادر كان يستاهل انذار، حسبها وعطى انذار لاحمد عبد القادر. قرار انذار احمد توفيق في الشوط الاول لمنع صلاح محسن من الانفراد انذار صحيح 100%. كمان عدم طرد ديانج قرار صحيح، لان ديانج لا تعمد الايذاء ولا لما تشوف اللعبه بالفيديو كان فيها ايذاء. ومع ان الدوري لسه طويل جدا، لسه بدري قوي، لكن المستوى العام للاعبي الاهلي خصوصا الاساسيين منهم مخيف جدا. هبوط حاد فنيا وبدنيا ومعنويا بشكل لا يمكن انقاذه بسهولة. الاهلي بقى اسرع فريق في الدنيا بيخسر الكرة، اول ما يستلم الكرة مفيش لعبة 2 ويخسرهم على طول. فريق بيخسر السباقات، بيخسر القفزات، بيخسر الالتحامات. اعلى عدد من التمريرات الخاطئة هتلاقيها في الاهلي ومعظمها انفورسد، مفيش مبرر انك تغلط في التمرير. اقل عدد من التمريرات المباشرة اللي هي اللمسة الواحدة الوان تاتش، اقل عدد من الكرات العرضية الصحيحة، اقل عدد من التسديدات على المرمى النهاردة، اقل عدد من الفرص على المرمى. انما كلكم والحالة بتاعت محمد عبد المنعم وايمن اشرف وعلي معلول وصلاح محسن كوم تاني خالص. مباراة جرس انذار مخيف للاهلي قبل نهائي كاس ضد الزمالك بعد يومين بس الاهلي عنده نهائي كاس. تخيل 15 لاعب اشتركوا في المباراة النهاردة ولا لاعب
في مستواه ولا لاعب في مستواه. واضح ان ياسر ابراهيم هو احسن مدافع في النادي الاهلي بفارق شاسع بينه وبين اي مدافع اخر، وان غيابه واشراك اي واحد بدل منه غلطة. احنا اللي دفعنا ثمنها. الجول الاول مزيج من الاخطاء من ايمن اشرف ومحمد عبد المنعم. الجول الثاني غلطة عجيبة من علي معلول. مع اني بقول الاصابات والغيابات لها دور والاجهاد له دور، لكن دوافع اللاعبين اللي جواهم قليلة. الدافع انك تدخل وتجتهد وتجري وتعمل قليلة. واضح ان كتير من لاعبي هذا الجيل في النادي الاهلي اكتفوا باللي حققوه او شبعوا باللي حققوه، وده للأسف هيبقى له ثمن غالي جدا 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 جدا. نادي الأهلي قبل نهاية الموسم بوقت طويل واضح انه محتاج اكبر عدد من اللاعبين الجدد الجعانين قوي للكورة، حتى لو كانوش فنيا قد اللي موجودين دلوقتي، لكن لازم يبقوا جعانين للكورة. النهارده لعيبه بيراميدز اللي اقل فنيا من الاهلي كانوا اعلى كتير قوي لانهم جعانين للكوره. فخر الدين بن يوسف موت نفسه، بينما اللي زيه في الاهلي ما موتش نفسه. وليد الكركي موت نفسه، اللي زيه في الاهلي ما موتش نفسه. فارق كبير في الاراده، فارق كبير في التصميم. مش ده الاهلي. الاهلي فريق روحه اهم من ادائه. النهارده غابت الروح وغاب الاداء وغابت الجماعيه وغاب الاصرار وغاب التصميم وغاب كل حاجه، وفي النهايه الاهلي خسر 2-0. كان لازم يخسر اكتر من كده، ولحد كده درس كبير. وطاب مساء.